قناة فضيلة الشيخ هشام بن فؤاد البيلي على اليوتيوب تقدم لكم هذه المادة. بارك الله فيكم شيخنا وأحسن إليكم. هذا سؤال ورد من الإنشاء من الأخ حامد يقول: لماذا يحرم قراءة القرآن بالمقامات الصوتية مع كونها تعطي جمالا للصوت؟ الحمد لله رب العالمين. أما جمال الصوت بل والتغني بالقرآن هذا أمر مستحب دعت إليه الشريعة، وقد جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من لم يتغنى بالقرآن. والنبي صلى الله عليه وسلم لما سمع أبا موسى الأشعري يقرأ القرآن قال: لو رأيتني وأنا أستمع لقراءتك البارحة لقد أتيت من مزمارا من مزامير آل داود. فالصوت الحسن الذي هو طبيعة، وأيضا إدخال التحسينات الطبيعية بإظهار الخشوع والخضوع والحزن وغير ذلك في القراءة، هذا أمر مطلوب. أما أن نخرج عن حد الطبيعي إلى حد التكلف بتعلم المقامات الغنائية، المقامات الموسيقية، لنتكلف في أن تكون قراءتنا على وفق هذا، فإن هذا مذموم مردود، وقد أنكره العلماء رحمهم الله تعالى. العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى في زاد المعاد يقول: وكل من له علم بأحوال السلف يعلم قطعا أنهم براء من القراءة بألحان الموسيقى المتكلفة التي هي إيقاعات وحركات موزونة معدودة محدودة، وأنهم أتقى لله من أن يقرأوا بها ويصوغونها. ويعلم قطعا أنهم كانوا يقرؤون بالتحزين والتطريب ويحسنون أصواتهم بالقرآن، ويقرؤونه بشجن طارة وبطرب طارة وبشوق طارة، وهذا أمر مركوز في الطباع. إذن ليس خارجا عن الطباع إلى التكلف، ولم ينهى عنه الشارع. والعلامة ابن باز رحمة الله عليه قد سئل عن القراءة بالمقامات فقال: لا يجوز للمؤمن أن يقرأ القرآن بألحان الغناء وطريقة المغنين، بل يجب أن يقرأه كما قرأه سلفنا الصالح من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وأتباعهم بإحسان، فيقرأه مرتلا متحزلا متخشعا حتى يؤثر في القلوب التي تسمعه وحتى يتأثر هو بذلك. أما أن يقرأه على صفة المغنين وعلى طريقتهم فهذا لا يجوز. وبهذا يتبين أن القراءة على المقامات لا تجوز شرعا، بل الإنسان يحسن صوته ويظهر تخشعه في التلاوة، فهذا شيء استحبه الشارع، والله أعلم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.